خرب لنا لا يدبرها من إيه. جوالقة، ولكننا نعود. اخ يا الكعبة. عود عود ابو عود. لا يا الله. طبعا اذا هو عنده 13 بطاقة. شاكو. الباكيات كلها عنده. صدق الباكيت كلها. إيه. لا يا الله. sorry bro. يا سلام. آه. اوه، 4. انا اسف يا ليلى، بلكي تفيدك بشيء هاي. أوه، لا. رجع. اي لك والله فادني باوع، ما كان عندي ذاك اللون. انا هم راح افيد فالي باوع. nice. خرب يومك. لا bro، منين لك هاي الكلاوات؟ خرب ان الله يا شنو؟ خرب انه. يلا الير يفوز. والله حيفوز، هذا يقعد خرب. يجيب لي اثنين. خرب. لا، إيه. بعد ما عنده. خرب إنه. بعد ما عنده، خلص. شو اصفر. اسوي؟ زوجني. خرب انه صار له كم مرة ملاعب. مع الاسف. حلوة. حرامات. حلوة حلوة. زربة. اتمنى زربة. لو انسى. ضربه. شاكو. زربة. انت عندك صفرة، شو يصير؟ nice. لا يا ربك. لا. هاي. هاي شنو هاي؟ the fuck؟ شلون ما عنده اصفر. ما عنده اصفر، يلا ابلع. يلا 2-2. يلا ابلع، يلا ابلع. يلا لا يلا لك، هذا عنده بس بطاقتين. لا ما عندي. ايه اكبر شوف. كلاوج. هو طويل يقول هذا بس. شيف شيف شيف. بدي اكل سباكيتي. آه. والله. زرب. يا رب. لا برنس. يعني لا برنس. شو تريد؟ شو تريد منه؟ تبي يفوز قول لي. خراب انه. اي لون يابا، اي لون. جو خراب. اي لون. اه لا يا ابني دم الاربعة. آه. عنده يا ولد، راح يفوز والله، عنده البلاد. ولا خرب انه. راح يفوز. ها هي ما يغير شيء. أقول حط لك reverse. reverse، حط nice. كفو، عشت ايدك. يا عادي ما يقدر يستعمل. nice. لا طبعا راح تجي له. لا. شو اسمه. شنو؟ شلون؟ والله خرب يومك. فاز غلط. طيب خضرة حتى يسحب. إيه. والله سيفوز. خرب يومك.